السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي، ومرحبا بكم معنا في هذا الدرس الجديد على قناتكم دليل المستخدم. إذا أصدقائي، كما قلت لكم أصدقائي في جميع الفيديوهات السابقة، وكما أقول دائما، لا تنسوا أصدقائي لايك والاشتراك في القناة لتشجيعي لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله أصدقائي. المهم هذا كل ما أطلب منكم. المهم أصدقائي، اليوم في هذا الدرس سوف نتحدث إن شاء الله عن طريقة للتعليق على مباريات كرة القدم. لابد أنك كنت تشاهد مباراة كرة القدم فأعجبتك إحدى اللقطات وأردت أن تقوم بالتعليق عليه بصوتك الخاص. في هذا الفيديو سأريك كيفية التعليق على مباراة كرة القدم أصدقائي. إذا أصدقائي، تابعوا معنا الفيديو إلى الآخر، سنعود لكم بعد هذا الفاصل القصير. إذا أصدقائي، أول شيء نحتاج إلى تطبيق الكلمة ماستر. تطبيق ليس لا تكون فيه علامة مائية، حتى لا تسبب لك إزعاج إذا أردت نشره في مواقع، في السوشيال ميديا أو شيء من هذا القبيل. إذا أنا أصدقائي قمت باقتناء هذا الفيديو من على يوتيوب. سأقوم بتشغيله الآن حتى ترونه. الفيديو حول كريستيانو رونالدو. أحاول أن أخفض الصوت. كما ترون أصدقائي، هذا هو الفيديو. الآن سأقوم بإزالة الصوت. نضغط على الفيديو، بعد ذلك نضغط هنا على هذا المقص، نذهب إلى هنا، نضغط على استخراج الصوت، ثم نضغط هنا، ثم أصدقائي نذهب إلى الصوت المستخرج ونقوم بمسحه هكذا. بعد ذلك أصدقائي، للتعليق على الفيديو كل ما عليك صديقي أن تضغط هنا على صوت، بعد ذلك تضغط على إبداء. ننتظر بعض الوقت. أصدقائي، ريثما يقوم بالبدء معنا، يقوم بالبدء معنا ليقوم بتسجيل صوتنا. هكذا أصدقائي سيبدأ الآن. يمكنك البدء بالتعليق على الفيديو، أن تشاهده من هذه الجهة ومن هذه الجهة، ويعطيك تردد الصوت أو نسبة الصوت في الفيديو. إذا أردت إيقاف التعليق أو إيقاف التعليق، تضغطون على إيقاف. بعد ذلك سوف نسمع الصوت. نضغط على زر التشغيل. ننتظر بعض الوقت. هنا أنا قمت بإيقاف فيديو في هنا. سأحاول أن أقوم بتشغيل الفيديو الآن. يمكنك البدء بالتعليق على الفيديو، أن تشاهده من هذه الجهة. كما رأيتم أصدقائي، يمكننا التعليق على الفيديو بهذه الطريقة البسيطة. هذه أصدقائي، هذه الطريقة أنا كنت أعرفها من قديما، وأحببت أن أشاركها معكم، حتى لا أحتكر هذه الطريقة لنفسي فقط. وأعلم أن الكثير من الأصدقاء ربما تكون تشاهد أحدكم مقابلة كرة القدم، وتعجبك لقطة معينة، تحب تعليق عليها بصوتك الخاص. أترك لكم مجال التعليق على المباريات. تجدون مجموعة من المباريات في اليوتيوب ولقطات رائعة في اليوتيوب أصدقائي. كان هذا هو الدرس. ألقاكم في درس آخر إن شاء الله، ولكن قبل ذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس، ولا تنسوا الضغط أيضا على زر لايك لتشجيعي في تقديم مزيد إن شاء الله. بعد ذلك أصدقائي، إذا أردنا حفظ الفيديو، كل ما عليك الضغط هنا، وأصدقائي ننتظر بعض الوقت ثم نضغط على حفظ الفيديو. بعد ذلك نضغط على أحد الجودة، بعد ذلك سيبدأ بالحفظ معنا. المهم أصدقائي، كان هذا هو الدرس. أتمنى أن ينال إعجابكم، وألقاكم في درس آخر إن شاء الله أصدقائي.